متابعينا الغوالي، تحياتي لكم دائما من اخوكم توفيق عالم الفن. ان شاء الله اليوم افتهمتوا القصة وتحكي هي على رسالة فيها توعيه للعالم، فشلون تتعامل ويا العامل باحترام. اهم شيء هو العامل، احترموا العامل. العامل الرسول متقبل ايده وبايسها، يعني العامل ديروا بالكم عليه، مو تجي العامل انت تذله بالشغل. فشفتوا اليوم انا ما قصرت وياك عمي، قصرت وياك؟ ما قصرت وياي، ما قصرت. شلون كان الدور وشلون كانت القصة؟ ما قصرت، كل هنا واجبات كلها، حتى اخوعي هم ما قصرت وياي، حتى صخيلاتي عجاتي ما قصرت وياي. ان شاء الله انتظرونا باعمال جديدة ان شاء الله قريبا. وهذا العمل راح نشتغل ان شاء الله على شكل حلقات، كل اسبوع نشتغل لكم حلقة مرتبه. فهاي كواليس، هاي كل الفيلم اللي اشتغلناه لكم كواليس. تحياتي لكم، في امان الله. يلا مع السلامة. نشوفك الاسبوع الجاي ان شاء الله. انت ايش عجب اختفيت عن التمثيل؟ هاي صار لك فترة طويلة. فترة طويلة، هم كان عندي شغل في الدكان. هو المشاهدين راح يحكمونه، خليه لو ابطله.